طب مين اللي زعلت منه لما غنى اغانيك وما كنتش مقتنع بيه؟ والله واحد بقى مش زي اسمه، ولا اقول لك على اسمه؟ قول لي على اسمه. معلش. ما انا بنقول كل الاسماء. واحد هو يعني ايه، الله يعني خايب، غنى اغنيه. طب ما انت عندك اغاني يا ابني، ايش معنى غنى احمد عدويه؟ لو قالها حلوه فيه افرح قوي. ده مين بقى؟ يعني عباس حموده. عباس حموده. مش ده عباس حموده ده ليه اغاني بتاعته؟ غنى اغانيه كلها للاسف وحش جدا. طب ليه؟ وعنده اغاني معروفه مش كده؟ والله عنده اغاني معروفه بس ما اعرفهاش. معروفه للايه، للشعبيه بتاعته. لان هو يعني ده اسمه معروف عباس حموده في الشعبيات يعني. ايوه. واخد بالك، بس يعني غنى في غنوه ليا اسمها اسمعك جمله منها. انا حزنت عليها قوي، يعني يمكن هو قال لي لا ده عاوز، لا ده حلو حبيبي يا عسل، انا برضه حلو. طب يعني بيقول حاجات حلوه يعني ما نقولش بتاعتي بتاعتك حبك. بس يعني قال غنوتين بقى. هو دليل انه بيغني اغانيك انه بيحبك. ايوه وانا بحبه جدا، متشبع بيك يعني. بس غنى غنوتين بقى بعيد عنك فيه وحشين جدا. يعني انا عندي، يعني انت زعلان منه في الاغنيتين دول بس، لكن مش زعلان منه أوي. لا يعني في التانيين هو حلو. لا جميل جدا. وابن حلال وانسان كويس جدا، ربنا يوفقه. بس زعلت منه مش قديم ما تغنيهمش. اللي هي ايه بقى، وسهله جدا. كله على كله لما تشوفه قول، كله على كله. شوف السلطنه. لما تشوفه قول هو فاكرنا ايه، مش مالينا عينيه، روح قول له جرى ايه، ده احنا بتوع كل بره. انا بقى واللي بره مين، ده احنا معلمين. لو الباب يخبط نعرف بره مين، لو الباب يخبط نعرف بره مين، نعرف بره مين. وفاكرنا ايه مش مالينا عينيه، وفاكرنا ايه مش مالينا عينيه، روح قول له جرى ايه، منورنا كله بقى. يقول بقى بره، يبقى معاه بنات يقولوا بره، جوه احنا قلت جوه.